اللقاء السفارة العراقيه، كادر السفارة باللاعبين الاي وامير. مبروك ان شاء الله. مبروكين ان شاء الله. هذا امان لاعب كيفن يعقوب. طبعا هذا الشيء بسيط، هذا ال dress مال اللاعب امير. نشكركم.